عليكم، كي دايرين؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بالف خير وانتم غتشاهدوا هذا لا فيديو. قبل ما نبدا ان شاء الله لا فيديو ديالنا، بغيت نشكركم بزاف على التتبع ديالكم، بغيت نشكركم على التفاعل ديالكم مؤخرا مع الفيديوهات ديالي. شكرا بزاف بزاف، لا المتتبعين اللي داخل المغرب ولا المتتبعين اللي من دول اخرى، لا عربيه ولا ماشي عربيه، مهم شكرا لكم بزاف. واليوم ان شاء الله تحت طلب بعض المتتبعات جبت لكم واحد مجموعه، واحد 3 الوصفات لعلاج الكحه او السعال عند الرضع. بطبيعه الحال كما كتعرفوا ان هذا الجو هذا ملي تيبرد الحال كيكون الاطفال اكثر عرضه للكحه والرواح والسعال، وهذا الشيء علاش؟ لان كتكون عندهم المناعه كتكون عندهم مازال ضعيفه، مازال قليله، وان بليس كيكونوا اكثر عرضه انهم يتضربوا بالبرد. مثلا غير الا كانوا دايرين طريبيش وحيدوه راه يقدر يضربهم البرد، اولا في الليل كيكونوا ناعسين وتيتحيد عليهم الغطاء فيقدر يدخل لهم البرد غير مع الانف ديالهم او يتصابوا بالكحه. ولهذا فان شاء الله غادي في هذا الجو هذا يقدروا الوليدات يمرضوا لنا 3 حتى 4 المرات في هذا الشتاء هذه، اولا 5 المرات، لان يعني صعيب عليهم الحال. والمرض ملي كيجيهم تيجلس فيهم 3 ايام او يومين، وحنا كنقنطوا بهم، كنقنطوا زعما حيتاش مرض مساكن وما عندناش كنديروا لهم وداك الشيء. بالنسبه لي زونتيبيوتيك وداك الشيء ديال الطبيب، من الاحسن الدري يحاول يكتسب المناعه ديالو لراسو، يحاول يدافع على داك الجراثيم اللي تدخل له لراسو، حسن ما نعطيو له الادويه. الجسم ديالو صغير على الادويه صراحه، لهذا غادي نلجؤوا لدواء طبيعي وعلاج طبيعي ان شاء الله اللي ما غاديش ياثر له كاع على الجسم ديالو. كما غادي تشوفوا معي في هذه الوصفه 3 الوصفات اللي غنعطيكم، فغادي تشكروني عليهم. اذا البنات بالنسبه للوصفه الاولى اللي غنحتاجو هي الزنجبيل، ومن الاحسن يكون الزنجبيل طري، لان داك اللي كيتباع نورمالمون هو زوين، ولكن من الاحسن الفعاليه ديال الزنجبيل كتكون ملي كيكون طري. كنحكو كما كتشوفوا، انا حكيت هنا واحد الملعقه صغيره، ريحته قويه بزاف، واحد الملعقه صغيره كما كتشوفوا. الزنجبيل كيتميز بانه مضاد للفيروسات، كيطرد لنا الفيروسات، وكذلك كيطرد داك البلغم اللي تيكون واحل هنايا. على داك الشيء حتى الناس الكبار كيديروه في هذا في يعني الكحه وداك الشيء، ماشي غير الصغار. البنات كاس حليب كما كتشوفوا معايا، غنحتاجوا كاس حليب، وغنحتاجوا ملعقه زنجبيل صغيره، وغنحتاجوا ملعقه عسل حر ديال النحل بطبيعه الحال. الا ما كانش عسل حر فلا داعي باش نديروه. اذا البنات غادي نديروا هذا الزنجبيل، غادي نديروه غير ملعقه صغيره. الى خفتوه يمشي يضرو، ديروا غير نص ملعقه، غير نص ملعقه، ان شويه الزنجبيل شويه راني درتو هنا شويه مجهد، اللي تيكون خضر شويه مجهد. وغادي ناخذ ملعقه عسل، اذا هذه هي الوصفه الاولى البنات. حليب، كاس حليب، نصف ملعقه صغيره ديال الزنجبيل، يكون الزنجبيل الطري. حتى الا ما كانش عندكم زنجبيل طري ديروا الزنجبيل اللي تنديروا في العطريه، ولكن يعني تكون واثقين انه مزيان. فكنخلطوا مزيان وكنعطيوها للطفل. بالنسبه لهذا العسل زدناه على حسب الحلاوه، لان الزنجبيل شويه حر مر شي شويه. والعسل اصلا راه مضاد للبكتيريا وكيخرج لنا بزاف ديال يعني الفيروسات اللي تتكون في الجسم، بالاضافه الى الزنجبيل. المهم هذا المشروب روعه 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 البنات، ديروا لوليداتكم. ولكن النصيحه اللي غنقول لكم، الوليدات اللي تيكونوا قل من عام ممنوع عليهم هذا المشروب هذا. علاش؟ لان الزنجبيل مجهد عليهم بزاف، والعسل ما كتعطى الوليدات حتى كيفوتوا عام، لان العسل فيها واحد الماده مجهده على الوليدات اللي تيكونوا قل من عام، فيها واحد الماده مجهده كتوحل ليهم هنايا. يعني حتى الطبيب الا مشيتو عنده غيقول لك ما تعطيش العسل للوليد اللي قبل عام، حتى كيدير عام عاد كنعطيو له
هاد المحلول هذا، يعني يكون قافل عام فنديروا له هذا المحلول. الا ما كانش عنده عام فما ديرولوش هذا. هذه هي الوصيه اللي غنقول لكم، وصيه من وزاره الصحه. بالنسبه للوليدات اللي ما عندهمش عام، دابا نقول لكم واحد الطريقه زوينه باش تشافيو لهم الكحه ان شاء الله. واعر صراحه والله، الا لوغو ديالو جا غزال مع العسل. ما بقاش ديك المروريه ديال الزنجبيل، يعني كيكون هو فيه واحد بحال الحروريه ولكن في شكل منين ضفنا له العسل ما بقاش. الله روعه. بالنسبه للبنات دابا نمشيو للوصفه رقم 2. الوصفه رقم 2 غنحتاجو فيها كما كتشوفوا معايا نصف ليمونه، غادي نعصرو نصفها في الكاس بشحال ما عطاكم انا. هذه قسمتها على 2 كما كتشوفوا، النصف عصرته في الكاس والنصف هو هذا. هذا النصف ليمونه اللي عندي هنا في الكاس غادي نضيف عليه الماء الدافئ، الماء دافئ، وغادي نضيف عليه كذلك ملعقه عسل. كذلك هذه الوصفه هذه للاطفال ما بعد السنه، ملعقه عسل، ونخلطه جيدا. صافي كما كيولي بحال هكا كنعطيوه للوليد. واخا ما يبغيش يشربوا نحاولوا نشربوا له واخا غير نص كاس. بالنسبه لهاد الوصفه هذه وهذه حاولوا تشربوها له في الصباح وفي الليل منين يبغي ينعس. بالاخص الزنجبيل خص ما يضربش عليه البرد، يعني خصو يشربوا ملي غيكون يلا غينعس ويتغطى وينعس نشربوا له هذه، ماشي نشربوا له الوصفه ويبقى يدور كيلعب ويضربوا البرد. بالنسبه للوصفه الثالثه البنات غنحتاجوا فيها ملعقه ينسون او نافع، ملعقه ينسون. بالنسبه هنا في المغرب كاين واحد التشابه كبير بين هذا اليانسون وحبه حلاوه والكامون، كيكونوا نفس، يعني راه يقدر هذا يقدر يغلط ويعطيكم قولوا له اليانسون. بالنسبه للدول العربيه كيسميوه اليانسون. كناخذوا ملعقه كما كتشوفوا، ملعقه صغيره ديال اليانسون، وكنحطوها في كاس بعد ما كنكونوا غسلناه، كنغسلوه نشلوه من الغبره من بزاف د الحوايج. كنضيفوا عليه الماء دافئ او الماء مغلي، عفوا كنضيفوا عليه الماء مغلي، كنضيفوا عليه الماء مغلي كما كتشوفوا، وكنضيفوا عليه ملعقه عسل. ونحركه جيدا. ملي كيكون الماء سخون لا ملي كيكون الماء سخون اون فوا تنديرو تيطلق لنا اللون، من بعد كنخليوه واحد 3 دقائق 4 دقائق وكنصفيوه. باش كنصفيوه كنعطيو غير المحلول، كنعطيوه للطفل يشربو في الرضاعه، او الا كان كيشرب في الكاس نعطيوه يشرب في الكاس. اذا هادو هما 3 الوصفات البنات. عندنا الوصفه الاولى نعاود معكم باش تركزوا معايا. عندنا الوصفه الاولى هي الزنجبيل والحليب والعسل. الوصفه الاولى هي الزنجبيل والحليب والعسل. الوصفه الثانيه هي الليمون والماء والعسل. الوصفه الثانيه هي الليمون والماء والعسل، عندكم اختيار. والوصفه الثالثه هي اليانسون. اليانسون هاد الوصفه زوينه، منها تدفي الجسم ومنها تطرد لنا داك الغم اللي تيكون واحد هنا وكتدفي الجسم وكتسرح المسيرنات، كتدفي لنا الاخر. بالنسبه لهذا الوقت ديال الشتاء الحاجه اللي تركزوا عليها هي الماء، يشربوا الماء بزاف الوليدات، ويشربوا العصير ديال الجزر والبرتقال.
خصهم عصير ديال الجزر والبرتقال. علاش هاد الوصفه ديال الكحه كنديروا فيها الليمون؟ لان الليمون غني بفيتامين سي، وفيتامين سي كنعرفوا انه هو اللي تيمنع لنا او كيدير لنا المناعه ديال البرد، المناعه ديال الرواح والكحه وهذا الشيء. يعني بشحال ما كثرنا من السوائل الدافئه، بشحال ما كثرنا من عصائر الليمون، وبشحال ما كثرنا من هاد العصير ديال الجزر والبرتقال بالنسبه للاطفال، الجزر والبرتقال، فكيكون الاصابه ديالهم بهاد الانفلونزا هذه تكون اقل. وحتى الا تصابوا يتصابوا مره او لا جوج، ما يتصابوناش 5 ولا 6 المرات. راه الاطفال في فصل الشتاء كيتصابوا اكثر من 4 المرات، لان تيكون الجسم ديالهم ضعيف والمناعه قليله، وما كيكونوش كيشربوا سوائل اللي كتكون كتقوي المناعه ديالهم وكتمنع الفيروسات ديال الرواح وهذا من انها تدخل الجسم ديالهم. بالنسبه للاطفال اللي قل من سنه، غادي نحيدوا لهم هذا المحلول، ما غاديش نعطيوه لهم، وما غاديش نعطيو لهم الليمون والعسل، غادي نعطيو لهم فقط اليانسون. غنعطيو لهم اليانسون مفيد لهم، وغادي بريهم ان شاء الله. نعطيو لهم منين يبغيو ينعسوا، منين يفيقوا. اليانسون نضيفوا له واحد شويه ديال سنيده، لانه العسل ممنوع على الاطفال قل من عام، ممنوع عليهم. وكاينه واحد القضيه اخرى، هي بالنسبه للاطفال الصغار كاين المسيد، خصكم تمسدوا لهم باش كتساعدوا داك البلغم اللي تيكون واحد هنا الكحه انها تخرج ليهم. المسيد مثلا كناخذوا، هذا هو الطفل هذا، وهذا راسو هنايا، كنمسدوه. اول حاجه كنسخنوا يدينا مزيان، تنجيبوا شي بوطه حدانا اولا شمعه. مثلا انا غنجيب حدايا هاد الشمعه هذه ياك، وغادي نسخن يدي عليها مزيان بحال هكا، نسخن يدي مزيان. وقبل ما نسخن يدي غادي ندهن يدي مزيان بزيت الزيتون، زيت الزيتون غادي ندهن يدي مزيان، او زيت السمسم حتى هي زوينه. ندهن يدي مزيان بحال هكا. كنت قطعت لي الكاميرا، كنشدوا الطفل كيكون ناعس هنا راسو، وكنسخنوا يدينا مزيان على شميعه حدانا. البوطاغاز ما يصلحش نجيبوها حدا الفراش فين غنعسو، فكنسخنوا يدينا مزيان على شي شميعه، وكندهنوا مزيان بزيت الزيتون او زيت السمسم. وكنحاولوا نديروا واحد الحركات، كنبداو من الاسفل الاعلى بحال هكا، بهاد الصبيعات هادو من الاسفل للاعلى. يعني كنبداو له من هنا حتى لهنا، نديروا بحال هكا، لان هاد العمليه بالضبط هذه من الاسفل للاعلى كتساعد داك البلغم انه يخرج. ماشي نبقاو نديروا غير هكا ولا هكا ولا من التحت بالعكس، من هنا لتحت كتساعد انه يبقى عالق. من الاسفل للاعلى كتساعد على داك البلغم انه يخرج من صدر الطفل. وكنبقاو هكا نستمروا بهذه الطريقه هذه. من بعد تنقلبوا الطفل كذلك على ظهره، وكنحاولوا بنفس الطريقه نسخنوا يدينا، ونحاولوا من الاسفل الاعلى في الظهر ديالو. هادو هما نصائح اللي نقدر نعطيكم بالنسبه للطفل اللي قل من عام. كما قلت لكم فقط محلول مشروب اليانسون والمسيد المسيد المهم المسيد، باش هكا يقدر يخرج داكشي. وهذا الشيء اللي كاين. نتمنى هاد لا فيديو تكون نالت اعجابكم وفاتكم البنات وامهات، بالاخص الامهات، حيتاش فريمون انا كنجرب هادشي لولدي، كينفع معاه بزاف، وقريت عليه وقلبت عليه ولقيت انه صحي بزاف للاطفال بطبيعه الحال من غير عام. وتقاسمته معكم بما انه البرد قرب والوليدات كيكونوا اكثر عرضه. فالله يشافي الجميع والله يحفظ لنا وليداتنا، ومع السلامه في فيديو اخر ان شاء الله. مع السلامه.